حبوا بعضكم لأن الفراق ما يعطي أنذار، واسألوا عن بعضكم لأن ما حد يعرف متى راح تكون آخر مكالمة أو آخر لقاء. تحملوا بعضكم لأن كلمة يا ليت ما تفيد ولا راح ترجع اللي رحلوا، وتذكروا أن الكلمة الطيبة في الحياة خير من قبلة على جبين ميت. وما هي هالليلة وبس وانت